وانا ابو الصحاب انتظروا. قلت انتظروا خلاص يا عم انتظر. ها ابو الصحاب ايه اللي حصل؟ في ناس طلعوا عليا يا عم انت ضربوني وسرقوا مني المكنه. طب احنا هنرجعك كده ازاي ابو الصحاب؟ ده احنا لسه ما دفعناش اول قسط منها. ما تقلقش انت، انا عارف هرجع المكنه ازاي. ماشي هنرجعها ازاي انا ابو الصحاب؟ هتسقف بايدك ثلاث سقفات هترجع يعني ولا ايه؟ ليه هو انا ساحر انت كمان؟ طب امال هترجعها ازاي؟ فهمني بس عشان تعرف. فهمي على قدي. هفهمك بس مش دلوقتي، المهم دلوقتي انا عايزك توديني عند صاحب المكنه دي. هو هتعمل بو ايه صاحب المكنه ده ابو الصحاب؟ هو كمان هتعمل بو ايه؟ هعرفك بس مش دلوقتي برضه، وديني عنده بقى ولخص. خلصانه يا ابو الصحاب، تعالى ورايا. خد يلا. خير يا ابو الصحاب في ايه؟ تعالى انت ورايا. والله انت هايف قوي يا ابو الصحاب، اقسم بالله انت هايف. ما تشغلش بالك انت يلا، ويلا بقى عشان مش عايزين نضيع وقت. طب استنى بقى يا ابو الصحاب استنى. هستنى ليه؟ هو في ايه تاني؟ هقول للناس دي تعمل لايك واشتراك في القناه عشان ما فيش حد قال لهم، انا هقول لهم. يلا حباب قلبي بقى اللي ما عملش لايك واشتراك في القناه يلا بسرعه، انزل اعمل لايك واشترك في القناه مش مشترك فيها عشان اي فيديو الواد ينزل لكم يجي لكم شعار بيه. يلا يا عم انت بسرعه اعمل لايك وخليك جدع كده حبايب قلبي. يلا بقى عشان ما نأخرش. يلا خلاص خلاص يا عم انت جاي اهو. في ايه جاي اهو؟ عايزين ايه بقى الخصوا عشان انا مش فاضي الصراحه كده يا رياسه. المكنه اللي احنا لسه شاريينها منك اتسرقت مننا. هو ماله ده ابو الصحاب؟ هو اتثبت كده ليه؟ هو انت بتسالني انا ليه؟ هو انا اللي اعرفه ولا انت اللي تعرفه؟ ما تشوف يا عم انت ماله في ايه؟ لخصوا بقى وشوفوا انتوا عايزين ايه عشان انا قلت لكم مش فاضي. كنا عايزين حضرتك تساعدنا عشان المكنه اتسرقت زي ما الزفت ده قال لك، وكنا عايزينك تساعدنا. ممكن تساعدنا؟ يا باشا انا ماليش في الحوارات دي، انا ماليش دعوه بالكلام ده كله. يعني ايه الكلام ده يا رياسه؟ تقصد ايه بالكلام ده؟ يعني السلام عليكم، اول نص يجي لي بكره ان شاء الله. مع السلامه. طب استنى بس هقول لك، بس استنى. حاسبك يعني اللي بيحصل ده؟ يعني اعمل ايه انا يا ابو الصحاب؟ ما انا ما اعرفش ان هو هيطلع بالطريقه الصعبه دي. طب خلاص بقى مش مهم مش مهم، فكر بقى كده معايا وحاول تشغل دماغك دي. فكر يلا فكر. ما قلتليش بقى ايه رايك في المكنه دي؟ افرض بقى المكنه دي مسروقه، هنعمل فيها ايه؟ مسلوقه؟ اوعى تكون المكنه دي اللي عليها لسه شاريها. انا هتصل عليها واعرف منه دلوقتي. يا ابني انت شفت حل ولا لسه؟ استنى ما اشوف اللي بيرن. زفت انت عايز ايه؟ بقول لك ايه يا علاء، بقول لك ايه، انا شفت المكنه بتاعتك وشفت الناس اللي سارقينها هنا، شفتها دلوقتي. انت فين دلوقتي؟ انا عند الشارع اللي في ظهر المدرسه بتاعتي اللي هو عند الصحراء كده من ورا. طب خلاص ماشي، بس نفس السلامه هكون عندك، انا جاي لك دلوقتي. يلا سلام. بقول لك ايه، يلا تعالى ورايا بسرعه، تعالى ورايا. خير بس يا ابو الصحاب قول لي في ايه؟ فين يالا المكنه؟ فين العيال اللي بتقول عليها دي؟ هم العيال اللي حاطينها طالع على، هم اللي حاطين هناك طاوله. تمام. مد يالا بسرعه، مالك بقى خليك كده، الله يخرب بيتك. مد شويه. متاخر ايه يا جدع انت؟ ده انت قطعت قبل من كتر الجري، الله يخرب بيتك. معلش معلش يا حبيبي، تعالى على نفسك ومد شويه. يلا مد. خلاص خلاص يا عم انت جاي اهو. في ايه ما تصدقنيش بقى جاي اهو؟ ايه القرف ده؟ طب يلا بقى يا اخويا نمشي من هنا عشان مش مطمن. تمشي تروح على فين؟ ده احنا لسه موضوعنا طويل. الله، طب ومين بقى العسل ده؟ العسل ده يكون ابو الصحاب. ومين ابو الصحاب ده؟ هو كمان يعني هو ابو مكه؟ هو صاحب المكنه اللي انت سرقتها دول يا شويه حراميه. ما سرقناش مكنه يا دي انت وهو، والمكنه دي احنا شارينا بعرق جبيلنا. شارينا، ده الكلام ده عندها، عشان المكنه دي بتاعتي واحنا اللي هناخدها. ده انت بتحلم انت وهو. لا مش بحلم، علشان ده هيبقى حقيقه، ده انتوا هتتنفخوا دلوقتي. يلا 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 يا ابو الصحاب، ده هم هيكون اخر يوم في عمرهم النهارده، شال على روحك يلا. استنى بس، ده هينفخوكم، ده هيعلمكم الادب دلوقتي يا حراميه. انا زي ما بقول لك، ما يومكم مش لحد النهارده. تعالى بقى يا حلو، روح هات الواد اللي هناك ده. هتعمل ايه؟ تعالى اقول لك.
اتبهدلنا ده انا مفيش حته في جسمي بقت سليمه الله يخرب بيتك. ما انا معرفش يا عم انت ان هم العيال دول هيبقوا في الغشامه دي كده. في ايه انت وهو؟ مين اللي ضربكم وعمل فيكم كده؟ بابا انت ايه اللي جابك؟ مفيش حاجه. مفيش حاجه ازاي؟ هو لو هيكذب عليا يعني ولا ايه؟ ايه ده؟ هو الزفت اللي هو لحق يقول لك؟ الصراحه كده بابا ايوه انا اشتريت مكنه وكنت شغال عليها وفي ناس طلعوا عليها ضربوني وسرقوا مني المكنه ورحت دلوقتي عشان ارجعها طلعت المكنه مع ناس ثانيه مسكوني وضربوني برضو. علشان انت عيل خرع. تعال بقى شوف ابوك هو بيعمل اكشن اللي هيحصل دلوقتي. تعالوا ورايا اتفرجوا على الاكشن اللي هيحصل يا كلب منك ليه. تعالوا اكشن ايه بس يا عم الحاج؟ هو انت قادر تمشي؟ ما تعال الكلام شويه. بتفرطن بتقول ايه يالا؟ ما بقولش حاجه والله اقسم بالله ما بقول اي حاجه. ده انا بقول ده انا جاي وراك اهو جاي وراك. لا بس ايه رايك في الاكشن بتاعي ولا احمد السقف تيتو؟ لا يا اسطى الاكشن بتاعك كان اجمل. قلتش سيرفستر استلوني الكبير وصل يا رجال. لا بقى الاكشن بتاع بويكا بتاعي هيكون اجمل. وتطلع بقى مين انت ان شاء الله؟ انا صاحب المكنه دي عشان المكنه دي بتاعتي وانا اللي شاريها. وفي ايه بقى؟ واي حد يعدي من هنا يقول المكنه دي بتاعتي؟ لا يا عسل ما انا مش اي حد عشان المكنه دي بتاعتي. هات المكنه يالا. هات المكنه ايه؟ مفيش مكن يا راجل انت. يعني مفيش مكن؟ يبقى انتوا بقى اللي جبتوا لنا نفسكم. تعالوني تعالوني يا ابني. اللعبه يا حاج الله يخرب بيتك. ايه الشعاوه دي؟ السلام عليك يا بابا وانت مزاجك رايق. يا سلام عليك. وكمان طلع بيعرف السوق. ده الحاج ده طلع شاي قوي. يلا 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 تعال بسرعه تعال بسرعه يلا يلا ابو الصحاب جاي اهو جاي اهو.